الله لاباس، ما بخير. مريقله لاباس. والله نعمه. العسروس هذا تاع الجبل يا خويا. تاع الجبل يعلف الشعير صارح في الغابة ما شاء الله. ما شاء الله يا خويا. عطاونا في 18. عطاوك 18. 18 نعم. الله يبارك فيك. Mais 18 راهو زايد على كل حال شوية par rapport الاسوام تاع العوام اللي فاتوا. العوام اللي فاتوا زايد. لا maximum parce que هو مليح او كبير maximum مليح. العوام اللي فاتوا 17 18 راه مليح، mais العام هذا تاع 24 25 maximum. صندوق شحال طالب فيه هذا؟ على ربي 23 22 لا جاب ربي. تعاود تبيع ان شاء الله. ايه يا خويا تاع هذا تاع زيد له النخاله انت والشعير. الشعير لازم الشعير، ها ياكل الشعير صراحة في الغابة. واش من غابه؟ هذه عايش في تسالة هذا. تسالة. نعم. الله يبارك فيك. الله يحفظك. ياكل كلش. يا خويا ربي يجيب الصبر.